العطشي إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنت تشرح شيخ أحمد ها؟ احنا الآن هذا الخام اللي عندنا شباب التفتوا، ما علينا احنا من الآن خام نظيف وصوخ، احنا لأننا نبغى نلف. هذا اللي احنا وجدته، لأن الباقي كلهم في الغسيل. هذا أول ما نبدأ هذه الطريقة لازم نسويها على هالجهة، مثل كأني أنا بالف سمبوسة، فآخذ نص زاوية وتالي آخذ الخام أشفسه بهالطريقة. هذه طريقة سهلة، والطريقة اللي بدأنا فيها وقلنا أنه واحد منك وواحد مني تشفسها. تخليها تحت الركبة الجهة الطريقة. في ناس يجون كذي غلط، لازم تجي كذي عكس عقارب الساعة شيخ أحمد. ايه عكس هذه. الأمر الآخر من اليسار شيخ أحمد. ايه يعني تاخذ كذي إيه؟ وتجي كذي هنا. إيه بالفعل. ايه زين. هذا الخام كل ما ترتبنته كل ما هذه طالعوا، هذه لازم تجي فوق، هذه على طول لازم تجي فوق. إذا ما جت يعني في اللفاف خطأ، فهمنا؟ إذا ما جت. الآن ما تجي تاخذ الخلاق ترتبه تمسح عليه كأنما أنت تشتغل وأنت تكوي. وكل ما طلع الخام مرتب، شوفوا أنا وش قاعد أسوي الآن، قاعد أرتب الخام. هذه لازم تجي فوق وهذه تجي كذي. كل ما رتبت الخام كل ما صارت العمامة حلوة. شوف هذه يسمونها القاعدة. القاعدة إما 3 أو 4 أو 5 على حجم العمامة. إذا العمامة مثال 14 تقدر تسوي 4 تحت. 4 اللي هو 4 أصابع شيخ أحمد؟ لا العرض قصدك؟ لا 4 طرقات. هذا الحين كذي. إيه 4 لوتة. 4 لوتة. هذه أيضا احنا قاعدين نرتب الآن كل الخام. المكان لازم يصير نظيف، لأن خصوصا إذا كان في المكان شعر أو في وسخ سيدي يروح وين؟ يروح في الخام، وبعدين يتعب اللي يلف. تعب اللي يلف شلون؟ كل حين بيشيل شيء. صحيح. كل حين بيشيل شيء من الوسخ يبغى يشيله حتى لا يصير، لأن لفة العمامة في أثناء ما يلف وخلص بتصير في وين؟ في الراس. صحيح. مني. فإذا المكان نظيف يخلي إليه بمثال خلق نظيف. شوف هذه الآن، هذا مثال، هذا وسخ، هذا إذا ما يشيله يبقى في وين؟ في العمامة. إذا بقى في العمامة يكره العمامة. تالي زين إذا خلصت أنت من اللفاف بترد تلفها مرة ثانية شيله. الآن احنا صار عندنا 3، يعني القاعدة استوت. هذه أول طرقة أنا بطرقها، فتستخدم هاي الصبعتين. في البداية ما استخدمنا احنا أصابع ولا شيء، حتى أراويكم أنا معاناة اللي يلف. نعم. حتى بالشيل العمامة، والعمامة لا تضغطها واجد في البداية. ما تجي تطرق الجهل. شوف الآن هذه الصبعتين تدخلها تشيلها ترفعها، وبعدين بالصبعة هذه ترفعها فوق. تجيب بعدين الخام تنزله. ترد تاخذ الصبعتين ترد تنزلهم. الآن نزلت الخام أنا بهاي الصبعتين نزلته. الآن هذه الطرقة الأولى. شوف هذه الطرقة الأولى يسمونها شنو؟ طرقة. نعم. هذه صارت عقب ما أنا نزلت الخلق عليه، رفعته نزلت الخلق، ثم أروح إلى الطرقة الثانية. الخام كل ما صار نظيف كل ما ريح اللفاف، وكل ما صار الخام وسخ كل ما تعبه. الوسخ من شلون؟ الوسخ مو لازم تراب، حتى في بعض المثال اللي يصبغون هذه يتأثر الخلق. اللون تغير. لون
يتأثر. هذه الطرقة الثانية. إذا تركت الطرقة حاول أنك تسمت عليها. إذا سمت عليها حاول تدخل صبعك وتسمت عليها من داخل. هذه الصبعة كأنك تعدل الخام داخل كامل. هذه. وعلى فكرة يا أخواني ترى نحن جهدنا الحاج عبد الأمير الله يحفظه على أساس أن احنا نجيبه وناخذ من وقته خدمتكم إن شاء الله على أساس بس الناس تعرف شلون تلف. شوف هذا الخام من بداية اللفاف قلت لكم على أنه دائما يجي وياك وأنت مستمر وياه. هذه الطرقة الثالثة. شوف 1 2 3. إذا جيت بتسحب الخام اسحبه عدل. طالع هذه الآن صارت معيبة. رد اجفس الخام رتبها تصير واجد جميلة. يعني هذه الطرف اللي طلع هذا يعتبرونه عيب في العمامة شيخ أحمد. هذا اللي انت فستنته. ايه لأنه ايش؟ لأنه صاير طرقة عبارة على طرقة. انبلى. صاير طرقة على طرقة. هذا من وينه؟ من هني. فهني رتبه بتشوف الخام يصير أحلى بالنسبة إلى الطرقة. شوف ساعات يروح ساعات ما يروح. أنت عوفه بعد. إذا ما راح يعني معناته أنك أنت الخلق اللي عندك يحتاج إلى تغيير. لأنه بعض الخلق ترى يتعب. الخلق يصير تعبان فما ياخذ قوة ولا ياخذ نصاعة وتعب اللفاف. هذا الخلق أنا اللي الآن في يدي هذا مو خلق مال عمايم. ده خلق مال ستاير. انبلى. بس هذا هني عندي من زمان. ايه. فأنا قمت على أساس أراوي الناس الآن شلون طريقة اللفة فقط. شوف أنا دائما عقب ما أطرق أحرك هذه. شوف هذا اللي بصير في الواجهة قدام. الشيخ أحمد أنا ألاحظ الحين رجولك مجفوز صار لها فترة. هذا مو متعب لكم شيخ أحمد؟ بعد هذا متعب بس الناس اللي يبا من عندك ما يعذرك. نعم. مو بس هو. إيه. أنا الآن ظهري يتحرك. صحيح. أيادي تتحرك. رجولي هذه تتحرك. رجولي الثانية لأن أنا قاعد على الرجول. ألاحظ هذا الشيء صحيح. الله يعطيك العافية إن شاء الله. الله يعافيكم إن شاء الله. بس إحنا بعد نبغى نخدم الناس ونبغى الناس بعد يتعلمون على أساس هذه الشغلة مو تختصر بس على واحد من الناس. بلى. كل واحد له فن ويظهر فنه لكن نسامح فيما بيننا وبين بعض على أساس أن أنا قد يجيني يوم أقول لك أنا ما قادر. نعم. ظهري. نعم. تعذرني أنت. صحيح. فإن شاء الله هذا راح يكون شيخ أحمد درس يتعلم منه الأخوان إن شاء الله. إن شاء الله. فن لف العمام إن شاء الله. إحنا بعد نبغى نريح هم بعد يستفيدون. نعم. فلو تلاحظ مني لو تلاحظ شوي الكاميرا يعني لو كانت تجي كان كلش تمام. تجي شيخ أحمد بس عطنا وين تبغى الإشارة شيخ أحمد. إيه تعال وين تبغى تبين شيخ أحمد؟ مني. شوف هذه صارت كلها الآن هكو صاير حليو. نعم. يعني الخام ماخذ مكانه وماخذ ترتيبه. نعم. وصاير جميل. نعم. حتى الطرقات شوف من الطرقة هني. اي نعم. إلى الطرقة هني إلى هذه إلى هذه إلى هذه صاير فيها جمالية. نعم. وساعات اللي يلف ما يثبت الخلق يرتبه فتصير العمامة من الطرقات نفس اللي بتطلع الطرقة. انبلى. وهذا العيب موجود يعني في نوع الخلق أو نوع الطريقة في اللفاف. هذه طبعا نهاية الخام نهاية الخلق. احنا الآن أنا وسيد موسى ولا وياي من الإخوان اللي تعلموا ولا فهموا ولا عرفوا ناخذ هذا الخام الأخير ونلفه فوق العمامة يصير نفس الحنك. نفس العمامة يصير نفس الحنك. شوف الآن انتهت العمامة بس هذا صاير شوية قاصر. زين الآن احنا نقدر ندخله هني ورا
بس انا مو هذه الطريقه اللي ابغيها. انبلى. الان هذه انا خلصتها، راويت الجماعه شلون، ابى اراويك العمامه اذا صارت من ورا شلون مرتبه. انبلى. عندي عمامه مرتبه، بس الان هذه نهايه الخام. الحين هذا السايز شيخ احمد فوق الركبه هنا يصير حق القحفيه هذا هنا. ايه. انبلى. انبلى. اي هو. هذا الحين فوق الركبه الفاضي. لا بعد فاضي. بعده هذا. بعده. اي. بعده، احنا ما خلصنا ترى. انبلى. الان هذا الخلق اسحبه ورتبه حتى تصير جماليه الى العمامه. شوف الان انتهينا احنا، ابى اشيل الخام، اشيله وارد ارجعه وارد اخلي هذا هني. الان الا ورا العمامه شلون تترتب. انبلى. الا ورا العمامه شلون تترتب. خب انا قلت لك هذه الان ما اعتبرها لان هي قاصره. شوف الخلق قاصر، هي لازم تجي تحت والجهه اللي فوقها. بنراويكم الان شلون ترتيب العمامه اذا صارت. هذه الحين خلوها. هذا الخام الان هذا 2 هذا 3، هذا الان كله شفسه داخل وتصير من ورا العمامه مرتبه افضل. اي اللي لفيته الحين شيخ احمد تقريبا كم متر هذا تقريبا الحين لفيته؟ هذا تقريبا 8 أو 9 أمتار تقريبا كذي، 9 أمتار. شلون أعرف؟ إذا بغيت تعرف هذا الحين 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هني بعد يصير يعني عندنا 3 4 5 6 7 8 9. الباقي خلاص. شيخ احمد انا لاحظ الحين هذه الحين اللي قدام هاي مقدمه العمامه. اي. زين دائما يصير اعرض من الجوانب هني. شوف المقدمه عريضه صايره واجد. اعرض من الجوانب. اي. لا لازم تصير كلها كيها كلها. هذا العمامه. انبلى. الان لفيناها احنا لو بنشوف المنظر شويه. اي. لفيناها هم مرتبه. اي. هم كلش مرتبه. الان في كان قلت لك انا ال3 أو ال4 اي اللي تحت المقدمه. هذه اللي الحين بنطلعها قاعده. اي. هذا 1 هذا 2 هذا 3. انبلى. الباقي يصير داخل. ايوه هاي تغطي الفتحه اللي في الوسط فوق. الفتحه احسنت. واحنا نخلي فيها قحفيه. اي على اساس تصير العمامه قويه. انبلى. لا تصير مخربطه. الان انا هذه قلت لك ان هي يعني خلقها لعله يصير قاصر لانه الخلق متين. انبلى. شوف العمامه شلون تضبطت، شلون صارت جميله يعني. بحيث ان اللي يجي يشوفها يقول خوش عمامه.